قبل بحار سفينة تايتانيك بأسابيع سفينة أولمبيك صار بيها، وسفينة أولمبيك تعرضت لحادث كبير نفس ما تشوفون بهاي الصورة. شفتوا هاي الفتحة وهذا الضرر كان غير قابل للإصلاح. هاي يعني قاعد تشوفوا هاي الفتحة المكسورة غير قابلة للإصلاح. السلام عليكم. طبعا اليوم يا شباب الجزء الثاني مع سفينة تايتانيك. خلونا لايك واشتراك بالقناة وتابعونا على حسابنا. نقطة اريدكم تكتبوا لي بالتعليقات انه شو تبون فيديو جاي، لان واحد افكار براسي بس قاعد احتار شو اسوي من عندي. فاريدكم تكتبوا لي بالتعليقات الفيديو اللي تريدونه مع مال معلومات او قصة وانا اسوي لكم عليها يا حبايب. وهذا الضرر كان غير قابل للاصلاح. هاي يعني قاعد تشوفوا هاي الفتحة المكسورة غير قابلة للاصلاح. يعني هاي السفينة بعد ما بها امل من عندها انه راح تبحر او راح تصير، وقالوا راح تغرق في اي وقت، يعني اذا بحرتوا بيها. هاي السالفة، هذا الحادث يعتبر مصيبة كلش كبيرة لمالكين السفن، لانه سفينة أولمبيك كل بعدها جديدة على استوى سووها ودفعوا عليها مبالغ كلش كبيرة. طبعا هنا مالكين السفن جتهم فكرة، وهاي الفكرة انه قالوا انه ناخذ الفلوس مال تأمين هاي السفينة. يعني اكيد اكو بكل، وانما اذا صار فد شي بالسيارة او السفينة بالسفينة او السيارة انه تقدر تاخذ من عدم مبلغ. طبعا نفس يعني تقدر تاخذ فلوس من شركة التأمين اذا صارت فد شي بالسفينة او السيارة. فهنا هم سووا فد شي، واللي هو انه اخذوا فلوس من شركة التأمين وراحوا واشتروا سفينة تايتانيك، لان سفينة تايتانيك هستوى انبنت وجديدة بعد وما بيها شي، مو نفس سفينة أولمبيك مكسريها فتحت وبعد ما يصير لها يعني حل. يعني انه سفينة تايتانيك جديدة وسفينة أولمبيك مكسرت كسر. فهنا مالكين السفن سووا انه قالوا سفينة أولمبيك اذا راح نبيعها راح ناخذ فلوس قليلة من عدها لان مكسرة. اما هنا سووا جتهم فكرة انه يبدلون السفينتين، يعني اخذوا سفينة تايتانيك الهم وسفينة أولمبيك شمروها. والموضوع هنا نجح لان سفينتين، سفينة تايتانيك وسفينة أولمبيك باعوا شلون يشابهون. باعوا هاي الصورة يعني كلش تشابه بيناتهم، يعني مو كلش وانما نقول تشابه بالمواصفات طبعا اكو اختلافات بسيطة بس مالكين السفن عدلوا على هاي الاختلافات وسووا كلش تشبهه. يعني فهنا غيروا مثلا الشبابيك، طبعا غيروا اشياء هواية بالسفينة تايتانيك، انه لوحات غيروه وشبابيك، حتى شنو، حتى انه سفينة أولمبيك تشبه سفينة تايتانيك، حتى انه اذا سفينة تايتانيك غرقت انه شركة التأمين راح تاخذ الفلوس من هاي السفينة بالكامل. يعني السفينة التي كنا نعتقدها تايتانيك هي بالواقع كانت أولمبيك. هسه تقولوا شنو الدليل انه كانت سفينة تايتانيك هي بالواقع أولمبيك؟ راح اطلع لكم الدليل. الدليل الاول انه عدد من الموظفين اللي كانوا بالسفينة مال تايتانيك من ابحرة السفينة ما كانوا موجودين بيها، وهذا فشي غريب انه لانه وقت ابحار سفينة تايتانيك كان احدث شيء في العالم، يعني فشي رائع. هسه يعني ليش الموظفين كانوا رافضين انه يصعدون بالسفينة وقت ابحار السفينة هاي واول مرة تبحر؟ لا، اذا كانوا الموظفين عارفين انه هاي السفينة هي بالواقع أولمبيك وراح تغرق بعد ابحارها. الدليل الثاني انه عدد من الاغنياء عندهم فلوس هواي، الاغنياء هذولي انه حجزوا تذكرة بالسفينة هاي، والسفينة كانت شلون اقولكم رائعة جدا، انه بها مطاعم بها فنادق كلها بالسفينة من كثر ما كبيرة جدا يعني اسف. ولكن بعد ابحار هاي السفينة عدد قليل من هذول اللي حجزوا التذكرة ركبوا
القليل من عندهم. ولكن بعد ابحار هاي السفينة ركبوا القليل من هذول الاشخاص اللي حجزوا التذكرة، يعني هم كانوا وايد اشخاص حجزوا التذكرة اما نصهم ركبوا. سفينة مثل جي بي مورغان وميلتون هيرشي ورجال آخرين من رجال الأعمال، وكانت سعر التذكرة توصل يعني كلش غالية بدنا الدرجة الأولى يعني توصل 50,000 دولار. وهذولي الأشخاص دفعوا فلوس هواي على التذكرة، وخير شي من أبحرت هاي السفينة ولا واحد صعد بيهم، يعني بس حجزوا تذكرة وما صعدوا. كل شخص كان عنده عذر خاص، منهم اللي قال أنا مريض ومنهم اللي قال أنا مشغول عندي هواي أعمال. طبعا هسه نجيكم بالنظرية الثانية. النظرية الثانية واللي هي عن حطام تايتان. طبعا انه النظرية الثانية هاي عن حطام تايتان الرواية، انه لحد الان انا ما مستوعب انه شلون هذا الكاتب مورغان روبرتسون يعرف انه سفينة تايتانيك راح تغرق. حتى كان اكو شبه كلش كبير بين الرواية وسفينة تايتانيك التي غرق، كان شبه كبير جدا حتى مستحيل يكون هذا الشيء صدفة. وكان بالرواية انه سفينة تايتانيك تصطدم بجبل جليد وسفينة تايتان تصطدم بجبل جليد، وان سفينة تايتانيك تصطدم في ساعة 11:40 في الليل، وسفينة تايتان تصطدم في منتصف الليل. سفينة تايتان كان بيها 2500 راكب، وسفينة تايتانيك كان بيها 2200 راكب. سفينة تايتانيك كان يملكها البريطانيين، وسفينة تايتان كان يملكها البريطانيين، واثنين السفينات السفينة غرقت في شمال المحيط الأطلسي. اثنين يعني شلون صدفة، واو. سفينة تايتان غرقت في شهر ابريل، وسفينة تايتانيك غرقت في شهر ابريل. طبعا نفس ما قلت لكم الشبه بين هذه السفينتين كلش كبير، لدرجة يعني مستحيل هذا الشيء يكون صدفة، يعني ما ادري يعني خيال ما ادري يعني فتشي، يعني هذا الكاتب غير الكاتب ما ادري عبقري لهالدرجة ما ادري. اكتبوا لي بالتعليقات شو تقولون، يعني مثلا سفينة تايتانيك غرقت عن عمد، او شلون الكاتب مورغان روبرتسون يعني صور هذين الاحداث كل ما سفينة تايتانيك وتوقع انه هذه السفينة راح تغرق في الحياة الواقعية. اكتبوا لي بالتعليقات. طبعا هاي قصة يعني كلش حلوة وروعة، يعني على اكبر سفينة بالعالم، يعني فتشي روعة. فيعطونا لايك واشتركوا بالقناة يا حبايب، حساباتي بالديسكربشن، تابعوني بين يا حبايبي. وثلاث تريدون الجزء الثاني عن هاي السفينة، طبعا هاي مو كل التفاصيل، هاي الاشياء صارت قبل سفينة تايتانيك وبس وشلون غرقت، اما اكو بعد هواي اشياء عن سفينة تايتانيك. يعني مثلا الفيلم مال سفينة تايتانيك هل هو حقيقي، هل هو خيالي، هل هو تمثيل، وشلون هواي اشياء. فاذا تريدون الجزء الثاني حتى فيديو ثاني اصور لكم عن سفينة تايتانيك وبالتفصيل، يعني من داخلها ومن هاي، يعني مو اشياء قبل عن سفينة تايتانيك او هاي. هسه احنا حكينا قبل عن سفينة تايتانيك ومن جابوا الاسم والمواصفات هواي عن السفينة وهيك. فاتمنى عجبكم وحبيتوني وافتهمتوا من الفيديو اللي كنتوا تحبوني انتم متابعيني، واقول للمشتركين الجديدين نورتوا قناة واتمنى تستمتعون ويانا. فحطونا لايك واشتراك بالقناة يا حبايب، حساباتي بالديسكربشن. فكان معكم مستر كسوف اخوكم، انتظروني في فيديوهات اجمل وجديدة.